السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيك يا دكاترة؟ ايه الأخبار؟ هتكلم عن الأورتيك ستينوزس والأورتيك انكومبتنس في عجالة شديدة. دي رسمة على تبين الدنيا واحنا بنتكلم. ايه الأورتيك ستينوزس؟ أول حاجة ايه البرزنتيشن بتاع البيشنت بتاعك؟ عيان كبير في السن أو عيان صغير ما بتفرقش، ولكن ممكن نقول عيان كبير لأن ده الأغلب. العيان دوت بيشتكي من تشيست بين مع الاكزيرشن، لما يجي يعمل مجهود بيلاقي معاه تشيست بين. طيب العيان دوت احيانا ممكن يخش منك في سينكوبال اتاك، يقول لك انا بيغمى عليا لما باجي اعمل مجهود، يبقى سواء تشيست بين وانا بعمل مجهود او يغمى عليا وانا بعمل مجهود. ده ليه؟ لان الاورتيك ستينوزس بيكون معاه طبعا الاورت ضيق، فبالتالي الكارديك اوتبوت بيكون ضعيف، يبقى معاه لو كارديك اوتبوت، ما بيعرفش يوفي الديماندز البيشنت بتاعك بيحتاجها. المهم بعد ما دخل في سينكوب، عايز اقول بس حاجه على السينكوب، انها ممكن تحصل حتى ات ريست، خصوصا لو في الناس الكبار، لان في الناس الكبار بيحصل كالسيفيكيشن على الايفي نود، وبالتالي الكوندكشن بتاعهم بيزيد، فده بيكون عرضه اكتر لادم ستوك اتاكس اللي هي مع الهارت بلوك. طيب فانت عندك هنا كانك عندك عاملين يدخلوا العيان في سينكوب، فبيكون عرضه اكتر للسينكوب، فبتحصل ات ريست. تالت حاجه ان العيان يخش منك في ليفت فينتريكولار فيلير، وديت خلاص كده ان اعرف ان دي اتسالت برزنتيشن، فالعين بتاعك خلاص السرفايفر ييرز بتاعته قربت قوي. بمعنى ايه؟ بمعنى ان العيان دوت لو بدا يشتكي دي مشكله، يعني هو لو عنده تشيست بين يعرف ان هو كده فاضله 5 سنين 6 سنين ويموت منك لا قدر الله. بعد كده الكارديك اوتبوت لو بدا يشتكي من السينكوب، من ديكريز الكارديك اوتبوت مؤدي الى سينكوب، ده العمر بتاعه بيبقى حوالي 3 سنين. العيان لو بدا يشتكي منك من ليفت فنتريكولار فيلير بكل اعراضها، يعني يخش معاك في بالمونري فينس كونجيشن، ديسني، اورثوبنيا، الكلام ده كله، ده بيبقى السرفايفر ريت بتاعه حوالي سنتين، فهو ده مهم جدا. انما العيان ممكن يجي لك بحاجه تانية غير ده كله ممكن يبقى اسيمتوماتيك. تاني حاجه هعملها بعد ما خدت الشكوى منه، هشوف دراعه. اي عيان اورطه لازم تشوف دراعه. طيب شفت دراعه لقيت بلاتو بالس. يعني ايه بلاتو بالس؟ يعني البالس انا مش حاسه، يعني بيرفع سمول فوليوم، مش عالي قوي، يعني يا دوبك حاسه. الرايزنج بتاعه حتى يعني الضربه بتاعه حاسها ضعيفه جدا. طيب ده من حيث البلس. خلاص هقيس له برا بريشر، غالبا بيبقى مثلا قليل في الاغلب. ف فبس ده كده احنا مسكنا دراع العيان وشفنا او حاولنا نعرف ايه اللي في دراعه. طيب بالنسبه للاورتيك انكومبتنس، طيب الاورتيك انكومبتنس طبعا انا واخد بالي ان انا ما قلتش الميرمرز لسه، بس عموما الاورتيك انكومبتنس ركز معايا. هو شكوى العيان، مثلا بيجي لك عيان ماسك ظهره، فتعرف ان هو مثلا عنده انكلوزنج سبوندلايتس. فيما بعد هتعرف انها بيبقى الانكلوزنج سبوندلايتس برضو ممكن يكون معاها اي. عيان عنده مرفان، يعني من العيان اللي هو ممكن يحط نفسه في صندوق دوت، اللي جسمه كله يعني لين، فدوت ممكن يكون معاه اورتيك انكومبتنس. عيان عنده سيفير هايبرتنشن دخله في ديسكشن في الاورطه، ممكن يبقى معاه او يؤدي الى اورتيك انكومبتنس. عيان كان عنده اورتيك ستينوزس ودخل وسع الفالف بتاعه، يعني بوست فالفيتومي اللي بيحصل يعني، والدكتور بيوسع الصمام فتحه بزياده فدخلك في اورتيك انكومبتنس. ممكن يبقى روماتيك طبعا، وممكن يبقى انفكتيف اندوكاردايتس. طيب وبعدين اول حاجه عيان اورطه يبقى لازم نمسك دراعه. اسف انا لسه ما قلتش البرزنتيشن بتاعته. البرزنتيشن بتاعته العيان اللي هو قلنا عليه اللي هو ماسك ظهره او شبه المرفان، او العيان المرفان، او العيان اللي عنده سيفير هايبرتنشن مما ادى الى ديسكشن في الاورطه، العيان اللي عنده خد تروما قويه جدا عملت له ديسكشن او عملت له اورتيك انكومبتنس، العيان اللي جاله انفكتيف اندوكاردايتس، العيان اللي جاله روماتيك. ده كله ايه الشكوى بتاعته عشان اعرف ان هو اورتيك انكومبتنس. العيان بيجي لك تشيست بين ات ريست وهو قاعد كده عنده تشيست بين. طب ده ليه؟ لان هو هنا بالظبط زي الانجينا، لان انت عندك في الاورتيك انكومبتنس الدايستول بيكون متاثر جامد، بيكون في طبعا طبعا احنا عارفين الميكانيزم، انا مش هشرح الميكانيزم، ولكن انت عارف ان الدايستول قليل جدا والسيستول عالي جدا. طيب الدايستول الواطي جدا ده منخفض قوي ده هيأثر على الكورونري سبلاي، صح؟ لان احنا عارفين كلنا ان الكورونري طبعا يعني او الهارت بيتغذى خلال الدايستول، معروفه. ف فانت عندك الدايستول ضعيف جدا، ممكن يوصل لان هو يبقى اقل من 50 ملم ميركوري. فلما يبقى قليل الكورونريز هتبدا تعاني، فيا عيان يبدا يشتكي من انجينا او يشتكي من اسكيميك اتاكس. يبقى دوت تشيست بين ات ريست. تاني حاجه العيان ممكن يشتكي منها بالبيتيشن، ودي شائعه جدا، لان احنا عارفين ان الاورتيك انكومبتنس الدم ما بيمشيش في الاورطه، لا ده بيرجع تاني.
فبيرجع تاني على الدم اللي كان موجود، فالقلب بيعمل كونتراكشن بقوه اقوى، فبيبدا يحصل معاه بالبيتيشن. طبعا البالبيتيشن هنا ريجولار، ليه؟ لان هي بيحصل كونتراكشن، يعني هي ريجولار. تالت حاجه العيان ممكن يشتكي منها هي الديسنيا. بمعنى ايه؟ طبعا احنا قلنا ان الدم ما بيروحش للاورطه، بيبدا متراكم عندك في الليفت فنتريكل، فبالتبعيه هيأثر على الاتريوم، وبالتبعيه هيطلع فوق خالص لللنج، يبقى باكورد فيلير، يأثر على اللنج، يعمل لك بالمونري فينس كونجيشن، يبقى العيان بتاعك هيعاني من ديسني. يبقى العيان بيشتكي من ثلاث حاجات: تشيست بين ات ريست، قلنا بسبب ديكريز الدايستوليك بلاد بريشر. تاني حاجه ممكن يعاني من بالبيتيشن، يقول لك انا حاسس بضربات قلبي يا دكتور، والضربات بتاعتي اللي انا حاسسها ديت حاسه انها منتظمه، واحنا عارفين ليه. وبعد كده بيشتكي من تسنيا بسبب ان هو عنده بالمونري فينس كونجيشن. ديت الشكوى بتاعت العيان. هتعمل له ايه؟ هتمسك ايده. طيب مهم جدا ان انت تمسك ايده. ليه؟ علشان هتلاقي عنده ووتر هامر بالز. طبعا كلنا عارفين ازاي بتعمل. وبعد كده تبص على ضوافره وتشوف الكابيلاري بالسيشنز، هتلاقي بروميننت كابيلاري بالسيشن موجوده فيه. طيب برضو هتبص على راسه وهتبص على رجله. ليه بقى؟ لان الاورتيك انكومبتنس ده مليان بريفرال ساينس، مليان، فانت لازم تدور عليهم وتتاكد لان في واحده ممكن تبقى موجوده، الثانيه ما تبقاش واحده موجوده واحده مش موجوده، وهكذا. هتمسك راسه وتشوف اول حاجه تلاقي فيها نودنج. يعني ايه نودنج؟ نودنج دوت يعني الراس بتاعته بتتحرك، يعني لقدام ولورا مع البلسيشن ودي اسمها ديموسيساين. طيب او انك تحس يعني البلسيشن بتاعت الكاروتيد، تشوف فيه بلسيشن فين في الكاروتيد، مش في الجاجولر، في الكاروتيد تلاقي بلسيشن باينه قدامك في الكاروتيد، ودي اسمها كوريجان ساين. طيب لو انا حطيت ايديا على الكاروتيد هحس سيستوليك ثريل. بمعنى انت طبعا انت عارف ان في دايستول في سيستول، وقت ما تلاقي تحط ايديك على الكاروتيد وتحس ان في ثريل، في رعشه بتحصل معاك وقت السيستول، فانت في الاغلب اورتيك انكومبتنس. يبقى انت عندك ثلاث حاجات زي ما احنا قلناهم في الراس. قلت لك في الاول ديموسي ساين اللي هي عباره عن النودنج اللي بيحصل في الراس. تاني حاجه هي الكوريجان ساين، ان انا بلاقي كاروتيد بالسيشن باينه قدامي. تالت حاجه هي الكاروتيد شادرنج اللي هو عباره عن الثريل اللي انا بسمعه لما بحط ايديا على الكاروتيد. طيب في ايه كمان؟ ممكن تبص على اليوفيلا بتاعته، ماشي، تلاقي فيها بلسيتنج يوفيلا، تلاقيها عماله بتتحرك كده لقدام ولورا، ماشي. لو شفنا الريتنا هنلاقي فيها الارتريز اللي جوه الريتنا، الارتري مثلا بلاقي فيه كاني بلاقي فيه بلسيشن في الريتنا بتخش وترجع لورا كاني فيها بلسيشن. ليه؟ لان انت حضرتك عندك السيستول عالي جدا والدايستول منخفض جدا، ففي فرق، فده بلاحظه على ان هو بلسيشن قويه. طيب اللور ليمب، طبعا انت لما تيجي تشوف الفيمورال ارتري هتشوف لما تحط سماعتك عليه يعني هتسمع فيه ميرمر. الميرمر ده موجود في وسط السيستول وموجود وقت الدايستول، موجود دايما على طول، ودي اسمها دروزي ساين. دروزي ساين ان انت تحط سماعتك على الفيمورال ارتري فتسمع الميرمر موجود عليه، سواء سيستوليك سواء دايستوليك. في حاجه اسمها هيلث ساين. هيلث ساين دي عباره عن ايه؟ او هيل ساين HILL، دي عباره عن ان انت لما تيجي تقيس البلاد بريشر اللي موجود في اللور ليمب هتلاقيه اعلى من اللي موجود في الابر ليمب بمقدار 40. هو طبيعي طبعا اللور ليمب اعلى، يعني هو طبيعي اللور ليمب اعلى، بس اعلى بمقدار 10 15 مثلا، انما يكون اعلى من الابر ليمب بمقدار 40 ملم ميركوري، يبقى دي في حاجه غلط، الا وهي الاورتيك انكومبتنس. طيب بعد كده انا عايز افرق لك ما بين الميرمرز بتاع الاثنين. يبقى احنا عرفنا عيان الاورتيك ستونوزيس بيشتكي من التريات بتاعه المشهور، عيان ما عندوش كارديك اوتبوت كافي. شفت البريفرال ساينس لقيتها بلاتو بالز، لازم على طول اقوم جايب السماعه بتاعتي وحاططها عند الرايت سكند انتركوستال سبيس اللي هو منطقه A1. هتسمع فيها ايه؟ هسمع فيها ميرمر وقت السيستول. الميرمر ده فيه خصائص مميزه جدا ان انت بتسمعه. طبعا الرسمه اللي انا راسمها ديت اللي هي S1 S2 وS1 S2، طبعا ما بين S1 وS2 ده السيستول، وما بين S2 وS1 دي فترة الدايستول، عشان كده هي أطول شوية. وبعد كده S1 S2 اللي هو السيستول، عشان كده هنقول لب ضب، وبعد كده بنسكت، وبعد كده لب ضب، لب اللي هو S1، ضب اللي هو S2، بعد كده مسافة اللي هي الدايستول. الحاجات دي بيزكس معروفة طبعا. طيب أنا بسمع الميرمر بتاع الأورتيك ستينوزيس في وقت السيستول. ليه وقت السيستول؟ لأنه طبعا المفروض أنا كنت بعمل كونتراكشن في وقت السيستول، يعني الفنتريكلز بتعمل كونتراكشن في وقت السيستول، فبيضخ الدم في الاورطه. الاورطه بتاعك ضيق، يعني المفروض يبقى فاتح، لا هو ضيق،
بسمع الميرمر فين؟ في وقت الايه؟ في وقت السيستول. طيب الميرمر ده فيه خصائص مميزه. اول حاجه ان هو بيزيد ويوطى تاني، يعني اللي هو كريشندو دي كريشندو، بيعلى بعد كده يوطى. طيب وايه كمان؟ معاه ايجكشن كليك في اول الصوت بتاعه. يعني ايه ايجكشن كليك؟ بص، لما الفالف اللي هو الاورتيك فالف، الاورتيك فالف ليه 3 مراحل. ممكن يبقى سب فالفولر، يبقى في الاورتيك ستينوزس ليه 3 اشكال. ممكن يبقى سب فالفولر، ممكن يبقى فالفولر، ممكن يبقى سوبرا فالفولر. احنا هنا في الدرس ده كله بنتكلم بس عن الفالفولر. طيب انا عايز اقول لك ايه بقى؟ ان الفالف ممكن يحصل فيه سكليروزس، فيبقى فيه زي تيبس كده. فانت لما الفالف بيجي يتفتح بيعمل كليك اسمها ايجكشن كليك، تمام؟ يبقى في ايجكشن كليك وبعد كده بسمع الميرمر. ايجكشن كليك ليه سببها؟ عشان الاورتيك فالف بيبدا يفتح. طيب طيب بسمع ايه تاني؟ بسمع حاجه الهارد ساوندز لازم تعلق عليها. بتسمع اس 1 واس 2، ولكن اس 2 ضعيف، بسمعه ضعيف جدا. طب بالنسبه لاس 1، اس 1 بسمعه عالي جدا. طب ليه بسمع ده عالي جدا وده ليه واطي جدا؟ طبعا انت بتسمع الاس 1 عالي جدا لان انت عارف ان الفنتريكل بتاعك بيكونتراكت بشكل قوي جدا. فهو لما بيكونتراكت بشكل قوي جدا علشان يتغلب على الريزيستنس العاليه، بيبقى الصوت بتاعه اللي هو بتاع الميترال فالف بيبقى صوت قوي جدا. اس 1 بيبقى قوي جدا مع الميترال فالف كلوجر. طيب طب بالنسبه لاس 2، اس 2 دوت طبعا تبع الاورطه او البلمونري. طب اس 2 هنا قليل ليه؟ طبعا الاس 2 بيكون قليل. بسم الله.